كودار دي سوالين في دي سوالين مع فاسيس ونار زعات المغربيه تسنات عسلمان ون ورواه البوسا جنين تزمرت الهلاك دلوقايات النمام كل سكاكين تسد كل الخميس نتسد نسقر ذا شيدون فطان قطنا ثكاكيا دنيني ذا شوث وطنا جيني امشي ديتاس داش امشي لي حلو ينس امشي لي يعني العبد امشي دي ايفيتي باش كذا يغلي قطنا جيني نغاثي اظن وانش تاجيني يعني نخدم تدويل تاجيني يدون باش كني اد نسفهم ما كانش تاجيني تيلي الطبيب نتاع غادي يسفهمنا ما كانش تا وقبل يعني ساكيني نختار ضد نهضر في لاختروز ناغ عطاني يعني كتاغنا كيجيني الكارتيلاج بيغسان يعني دانش تاكيد نختار ساكاطا سيتي هالكندي الجزائر سورتو ثلاوينكا ناغو دي يعني غلب يبضنا كاع العمر 60 سنه 70 سنه ايوانش تاكي يعني اد نهضر نشتا لاختروز لو سوجي ناغ وسا اند مليون نلفيتي هو اللي ميدنا يسفهم داك فاطاناكي ودنوغال. Afin de comprendre les changements qui se produisent dans les articulations d'une personne atteinte d'arthrose, il est nécessaire de comprendre tout d'abord le fonctionnement des articulations. Les deux principaux os du genou sont le fémur et le tibia. Dans une articulation du genou normal, les surfaces articulaires de ces deux os sont recouvertes de cartilage, une substance lisse et résistante qui amortit les chocs entre les os. L'articulation est également entourée de liquide synovial qui participe à la mobilité articulaire. Chez les personnes atteintes d'arthrose, la destruction chronique dégénérative des cartilages se traduit par un affleurement des os entre eux, une destruction des os, une inflammation et une douleur. L'arthrose peut affecter une quelconque articulation du corps et se rencontre couramment dans le cou, le dos et les hanches. Sa cause demeure inconnue, mais le vieillissement joue un rôle important dans le développement de cette maladie. لكن ولا ما يسمع سجد نهضر في لاختروز دايني دنيا يعني لتزوران تدويل تاجيني الى دنا واش تاجيني دكتور محمد جدي وماينا ازول فلاك عسلامينك ساجي. السلام عليكم ازول فلام تماثنا سوميه سلام حماينا زول مقران ايويكي غدي تولينا كساكي مرحبا سي سون ساجيني دكتور محمد نختار داك نهضر في لاختروز يعني ضطن عطاسي تيهلكن بضنا يعني 50 60 سنه يعقو يغصبوا البعض يتفق داك يجينا وصقي ذا شو يعني امك العبد ايثي تظن اولا امك الدنيا ضوت مثلا سوميه طاسيك هلك ندي تموت ثاقي دي الجودي لو 13 نوفمبر يعني الخميس 13 نوفمبر 2008 يخدم من لا جورني ناسيونال يعني عن لا روماتولوجي الهلاكه ثاقي لو روماتيزم يمسنا تمور ثاني عن الدومين لا روماتولوجي خدم من تقريبا اكثر من 3 مليون يقهلك لهلاكاكي يعني قالت لون ذير كازن انك تقريبا واحد 150,000 200,000 يعني ورحنا راه طبيب بور ديكلاري سما كل ما تلحوظ رزت لي ستاتيستيك رنون ثاقي 2008 نزمر هاد الحق عندنا 3 مليون و500 ظن نفسنا ممكن 4 مليون لكن خاطر هناك الهلاك يتصد مباشره يعني بعد الهلاك ليبرتونسيون اللي كلاسي سما ابري لا مالادي ليبرتونسيون نا الضغط كي تسالي يعني لي ستاتيستيك يعني لي ستاتيستيك يعني الهلاك كي تشتوشي يعني ثمناطينا كي نديغس يغس يتسمي لك ديغس يعني زعما دي توشي يفسن يغسن داري ملي يغس لي زارتيكولاسيون زعما يتوشي الجهه ياكي نا الجهه بوسميت نا الجهه طمكارت نا الجهه تكشراري نا الجهه تغروط يعني سي ان بروبليم دو كارتيلاج اري متشن موميكار ناكركيس اري متشن لو كنا نولي سما الصوره ياكي يعني تو لارتيكولاسيون تكشرارين لارتيكولاسيون قجاري وساوان الجهات بوسميت لاوش الجهات تغروط كني لي بول ومام طون لو كود تو سا ندلت لي زارتيكولاسيون تلقى لارتيكولاسيون تمثل سميه يعني غس مرادي ملي كدي غس نورمالمون غساكي ديك ساكي سما كركيساكي يتفقد الحفاظه في لي زارتيكولاسيون باش مراد ملي نلاقي تسملي لا راه غس كي غس يا غسوك دي غس لا الليكيد لا نكرب وما كني مقارد الليكيد سينوفيال واكي الليكيد داكا مناكي يتعاون دونك البروبليم باش مثل لارتروز ما راه يمتش اكركيسني الا كاري غساناكي ذاكي كاري ضوضان نا الجهه ياكي نا الكود نا ثغروط نا
تيك شراري نال الجهه بوماس امكران تولي الصوره ياك باش يعني تجن هذه اتم تشكني دنا ذاك كيني غاركيسا كي وكي يعني تهضر في السباث يعني يا دي فاكتور ميكانيك يا دي فاكتور جينيتيك. لي فاكتور ميكانيك يزمريو هذه اللي يعني وكسعاره الميزان زياده، خاصه الميزان انت البروبليم ذا مقران يعني والبوينتس هذه يروح زياده التفضل يزمر هذه الحو شاك فوا كيقاري قرحني تيك شاري سيرتو تيك شاري قرحني تيك شاري قرحني يعني البواني تاثير شي طاح يعني تيك شاري كيتفنوك كركسنا ديمت شويه ومن بعد ما راه ديملي اللي يغص كدي غص دينا راه تفدو لا دولور تفدو لانفلاماسيون يونا تيقرح مليح دونك البواكي سي ان فاكتور يعني السباثه مقرات ومام طون دانيون مثيره لاكتيفيتي يعني دائما يقيموك تحرك انا لي زارتيكولاسيون نحوج نتحرك سبور سا توصينا تخدم لا ناطاسيون واحد تزلط على الاقل 25 دقيقه باش غادي يحرك كل ذي الكورينيك لي زارتيكولاسيون تحركت لي مسكين كذا خدمت ادنوا لي فاكتور ميكانيك. لي فاكتور ميكانيك يعني زماليون يخدم خديم ماري ثقلن يعني هذه يخدم لا بريسيون في لي جونونس لا بريسيون في فاسنيس الحاجه ثقلن وكاريدون نسميها لا قاتسولين بروتيكسيون يعني داغن وكي يخدم لو بوا لا التيروفيلي رفد الميزان مقران ناوي يلعب الركبيه كيسمى الحوايج دي تاسنسي زعما داس هذه لي ان اكسيدون وكيسمى لي فاكتور ميكانيك اون جينيرال. هي دي فاكتور جينيتيك يعني لي فاكتور جينيتيك تفضتي وشولين نال جدودي سهل كل الحوايج هكا فوا والفاكتور جينيتيك كي يكشم داغن لو سيستيم ايمونيتير خاطر ما تفض بنادم لو سيستيم ايمونيتير نصنع الجهاز المناعي تدافعنا في لي ميكروب دائما يضعف يرنوت الحوايج بورسون كل دي تخيمينا قلنا شاك فوا نتوصي باللي بنادم غادي يحافظها في لو سيستيم ايمونيتير ناد باللي الستريس سما شغل القلقه لونكسيتي الزعافه كل يرنوا الحوايج دونك ماري نيفيتي سما شغل الكوتي بسيكولوجيك لي جين اليمونتير ديالهم لي جين تورثنا الحاجه ثانيه بنادم غادي يحافظها في الجهاز المناعي باسكو الجهاز المناعه نال السيستيم ايمونيتير ما يلي يجهد يعني دائما بنادم من طافد سيتان تيران طريفور ما ديكش من الهلاك يزمرمك تيفقا نمشي عندنا نزمان نفرق لاغتخوز وكذا عطانا اثنين خاطر يعني كني دملا كشتيني دي ثغروت ناضي لو كوا كيغينيا مقرض لارتروز خاصه لارتروز خاصه دوا سميتها سي لي كارتيلاج ليزور دي كارتيلاج ما يهمش لو كارتيلاج لي مالادي ثاير سي اون سورت دو روماتيزم انفلاماتوار باغ اكزومبل تفضل كراب بطانن ils sont liés سميت l'arthrose كي مي سي با اون ارتروز يعني سي اون انفلاماسيون مي لارتروز سي اون يوزر بوس مثل الكارتيلاج تزمر تدو تفيني د لارتروز فكسوما كيجيب لي العبدا كنيس على لارتروز يعني ماشي يعني تفضل لي سونسيبيليتي يعني تحسوا مليح على الجهه بوس مثل الجهه سميت اندكس عكني ايزورينس وشو تدغنت لا ان دولور على كل حال الدولور كينا الوجعاكي يمخلف سلعه في ذروايض يمخلف مثلي لارتروزاكي اريتوشين ديريكتومون الكارتيلاج ما راه تفدوك ني تسمى لارتروز بريمير والارتروز سكوندير يعني ما ردوت دوطر مالادي كو سيزمر السكر دي دو لا تصل لي مالادي لارتيريت تو سا الدفك سمين قرناس لارتروز سكوندير كنت راد نهضر في لارتروز بريمير ما راه يمتش لو كارتيلاج يعني وفيرا ميزير ومن بعد ما راه يمتشو كلش يضرون هذه يضروا يعني شغل النقص كمان النيك سهل الارتيكولاسيون هذه ملي اللي غص ديالنا تفدوا لا دولور دونك كل يوم سنين درجه قبض يعني انا اكركسني يلاوني متشان شي طاح يلاوني متشان نطاس ومن بعد ملي الدكتور ما يخدم من الصوره يوقع جاري كنا لي بولينيك ديالنا ديسيدي يعني الدرجه سني الحقيقه ركسني اسكو شنو الدواء راك دير كاس الدواء نورمال اسكو دي يخدم ديزانسيكسيون تلحق قدر الدرجه دي ممكن تحوج لوبيراسيون او نيفو د لاونش لوبيراسيون سمو نيفو لو جونو سا ديبون سنه تلحق هذا تنف كذا ارتيكولاسيون دو لا داكي ماثلي لارتيكولاسيون يعني وتيو والو تولي لو بلونيك نسي دي كارتيلاج داكي لارتروز يعني متش الكارتيلاج داكي الجهه لاونش داكي
نعم وقيد الصوره دي في لارتروز دو لونش فوالا. نعم انا كيني يعني يسعد الطاس ايتي هلكن ديال الجزائر كساسوا تيلاوين مي كساسوا تيلاوين غركازن مين تولي يعني تيلاوين يتواغ نطاس ديال الكوتيه كيني يعني لاغتروز نطاس هذا وضد 60 سنه توجور ساعات لاغتروز. نعم سورتو شوف له 50 سنه باسكو ديك من فاكتور لو شونجمون دي زورمون يعني كاين لي شونجمون وزمرات اللي يعني تفحص يوت الجهه زعما الله شنو حاشا لي جونو لانه يسعن بلوزيور ارتروز يعني تيسعوا دي فاسنيس تيسعوا ملتيبل نعم سما ثقيل لي ملتيبل سما زمرات داس قضوضه نو مطون الجونو مطون سميث ويمكن بدنا غير فوت ديفيرونسي يعني زمريونا تيقرح اقجار الجهه لا شوفي سميث وكي زعما سينين غوت يعني قارس الكاوتس اللونجلي اللي ديفيرونت وكيس زمرات كشم داغن دي لي ريما لارتروز سكوندير مثل لاغوت تي لارتيروماتويد لوبيس يمكن بدنا يعني دي فوا مايلي للديابات هذه السخيك لارتروز بريمير فوالا كلاسيكو مارتروز سكوندير نعم يعني كي وكني لارتروز سما باش بريمير باش نفك الناس مثل انت الاكركيس ني ما رامتش هو كذا البروبليم سميث يتاكد لا ان دولور يعني بنادم في حساب لا سيفيليتي تاع لي زيتاب لارتروز ديجا بيان سور او فيور ميزور شغل ذاك يمكن توالي دي غسان الكارتيلاج يعني كارتيكولاسيون سينوفيال داك دي نسمى يغس مادي ملي كيغس لو ليكيدني ذاكي ما يمتش ولا ذاكي الليكيد نادي ينقص لو كارتيلاج يمتش ومن بعد ما رادي ملي اللي يغس كيغس يعني ولاش الحاجه راه فيها مورتين يا ترى يعني سلع عمر كيما يزاد يونا هذه تيم غرض يعني سلع العمر ما كان يتيم غرض ينقص الكارتيلاج نعم مالادي كرونيك وفيرا ميزور ترنو يعني تبيني داك شغل يغس العبد ناشو يغال فراجيل سيما الذي بيان سور تورا يعني من ساعد الحاجه اري سيباري نغساكي دي غساكي سيتي كونفرتور ذا غمو الكارتيلاجيني ذا غمو امانني قلنا داخل يعني تعاونن ايماجيني بنادم اللي ما يسعى البروبليم الميزان ثم قرا ميرفد الحاجه ثم قرات ما يكفى الكارتيلاجيني شو يهضرون هذه منين الاغس كيغس يعني ولاش لي فروت مو نيرايلين ولاش الحاجه راثي غمن الحاجه رايحه دار الفلاس يغس انا قاد صروزون شي طاح ذاك بدات الحق من الدرجه يعني تخدم من قرناس لو رومبلاسمون بوسميث دو لارتيكولاسيون دي جونو قرناس ني ريبليسمنت ذاك تخدم من خلال لا بروتيز كني باسكو يغساني نيك خلاص وقيت صروزو نعم يعني الطبيب نغام الجايه دي يعني دي يخدم عن دياغنوستيك باش كدياف بلي لارتروز يعني كيدير يعني قال لنا تصلي مالادي كغسان لا تص لاسياتيك لا تص يعني اللي مالاديك سعان العلاقه مشى يزال الميدسان بلي انش تاكيد لارتروز يعني كل يوم نلعب ذمك يكتوشي ذمك يمدني ما راه يروح نتسالفا اسمها لي سيمبتوم راه يروح شي سن السنه ثاني قرحيه مليح باغ اكزومبل ديتك شراري وناس قرحيه مليح يعني الكودين وناس سميث على كل حال قراحه قال لي زارتيكيلاسيون زمراتي لي سي ان بروبليم ميكانيك هذيك ديريكتومون زمرا ديال لي ستانتورماتيزم يحوسي ماليس زعما ديال رفض الحاجه يتقلن يخدم كرا السبور يتقلن يعني هذه يحس لا دولوراكي هذه يروح على الطبيب جينيرالمون عمر سي 35 اللي ولكن وقادي توشين مليح هذا سي 55 50 سنه تساون باسكو سي اون مالادي كرونيك سي اون ديجينيراسيون كرونيك لا سي اون اوزور كرونيك دو كارتيلاج يعني الكارتيلاجيني كيتمتش يطيح دونك ما تروح حظ ما يتمتش الكارتيلاجيني كتحصد لي دولور يعني ما يسرس كنفسي ساكيت لي سونسيبيليتي تحصد مليح نعم دا في حساب لا سيفيليتي لا غرافيتي وين يتمتشنوك الكارتيلاجينس لا دولور راه يحوس ماشي وين يتمتشن شي طاح كان فهمت دونك ما راه يروح هذاكي لو ميدسان سي يخدم من راديوغرافي لا راديو تواليط باللي الكارتيلاجيني يمتش يكفى دينا دي سيرس سميث لو دياغنوستيك الصوره ما تواليط باغ اكزومبل لو كانوا من بعد نولي لا راديو ما تواليط راديوغرافي كدو كارتيلاج ولا يعني ميم دي كومبليكاسيون الجهه ياكي الكارتيلاجين
هذه ماشي سي الجهه ياكي، ولكن يزمر هذه قيم ديال الجهه كاع دي سوفو كران لي ديفلوبمون سورتو ما رزنش طوحي غسانا كي دي فوا تكش من مام يعني كرا تماشي تاكني راه ديك السني غسنني دي مش طاحي سوارزن خاطر يملي لي يغس فهم سي بور سا يعني كل يوم يسعى سميت اللي حاليا سو ميم طون لارتيكولاسيون اتفضل كاين تحريك هكاكيا خاطر لارتيكولاسيون يعني تلها مازال سميتي كركسني زعما تحركها مي ولقى التفاضل زميله يحرك يعني تلاين ري دوري الناس مام بلوكاج اللي شغل بلوكاج دي فوا ما ذكر الصباح ديك بنادم الصباح يعني تطفى واحد نص ساعه باش تسوغ يتحرك شويه هكاك يعني هذا في مانيسوك بلوكي حتى ساكنين انا يعني ما كان دي مقارن سورتو ساعات شو يعني افت الحل يعني كيفا سولاجي لا دولور غينا هذه ينقص شويه لا دولور نغمشي هذه كرت صباح يعني اون فورم ما ساعات يعني سا ديبون ساني تبض الدرجه لارتروس ساني تلحق باسكو لو ريماتولوج انت راه يسويفي المرا يولي ساني قبض ماشي بسميت الكارتيلاج كي ناغركيس يا طريتمون يعني ميديكال ويا طريتمون نون ميديكال ميديكال ندير هذيك شويه يعني الدواء توسا خاطر ماشي ضطني عن الدواء ديريكتومون سما طريتمون كيوراتيف يعني مثلا الدواء كيسحلو يروح وسعرك كي باسكو سيتي مالادي كرونيك ذا متشو كركيس يعني فيرا ميزور مرات الحق الدرجه ني لو ميدسان هذه يخدم من بلون باش كيداوي مي كوير النويره كركسني يعني هذه كمل رزدات سي بور انتروتونير سميت لارتيكولاسيون و ميم طون لو تريتمون ديريكت كي باش هذه يسحبس لا دولور يعني ملي كنت الحق دارك تشيني باش تحسوا دار تصل لا دولور ني دونك يا دي زونتالجيك يعني الدواء يتكاس الناس مثل لا دولور يا دي زونتي انفلاماتوار ما تدد شويه لانفلاماسيون باش هذيك سميت لانفلاماسيون ما دي فوا سما شغل الحاجه كانت توالي سما زنوزون تنوي كي تحونا يعني لي فارماسي كي تعاونن سي دي مانيتيزم دي فوا قلنا داخل تعاوننا في لي دولور ومعنا ماشي كيكس الهلاك هي دي فوا سما شغل مو سيبورتير الدواء يزرب اللي الا قاسان طريتمون ناتوريل ساكن دي طريتمون سما الطبيب انت راه ديسيدين مي généralement c'est les antalgiques qui تكاس لا دولور وكي تكاس يعني لانفلاماسيون دي زونتي انفلاماتوار نون ستيرويديا يعني كنا كي ماشي على لون تيرم مثل تاكن اي باسكو دي فوا تاكن دي زيفي سيكوندير يعني ما الا نونتالجيك يقوى مليح يزمان كيدور ديال ليستوما الطب تاكن دي الحاجه راه بروتيجي ليستوماينك ومعنا لون تيرم زعما يعني يعني وثي سحلايا ديريكتومون يعني ولاش دواء كاكيني ولاش ما طريتمون كيوراتيف يعني طريتمون راه يداوينا دي يسحلو ولاش دواء كاكي عندنا دي قوي دي طريتمون راه يسحب سن لا دولور سما تنقصن الوجع ديال لي زارتيكولاسيون تصاوب يعني لارتروز كي قال لوبيراسيون تصاوب بيان سور تصاوب يا دي فوا كيخدم يعني تسكن دمم دي انجيكسيون دي كورتيكوستيرويد دي زونتي انفلاماتوار كي بار انجيكسيون سورتو الجهه الجنو الجهه بسميت ليبول تو سا سما سي بور كالمي لا دولور مثل ثقيت الحقر الدرجه دي بنادم النيوز مادي تص مسكين تشوف لي مليح يا دي فوا تفض قالت شرارين نون سولمون تمشى كركسني انا اللي كيدني ني با سوفيزون نقص مليح سما مانني داخل خدمنا سمينا انجيكسيون قارنا لاسيد يالورونيك يقال شغل لو جال هكاكي خدمنا انجيكسيون سما قال لي زارتيكولاسيون باش هذا يعاون شي طاح يعني باش يتسيلير لامورتيسمون ني لي فروتمون ني ثقل مليح عندها تواليض يغسل نادي في ثوثوس لازم ما تشكش مضيوت التماشيتا ديك صداكني دونك زمر الحقدا انا ما كيمدني نون سولمون لانجيكسيون دي كورتيكوستيرويد دي زونتي انفلاماتوار بويسون ما اللي كيدني ولا شي يخدم اللي كيداكي ومام طون تنحقد مثلا يعني ان بروبليم تهدوك الحاله يعني شغل بنادم مني خلاص خدم ناس ني ريبليسمنت يعني خدم من ارتيكولاسيون ارتيفيسيال دو جونو ارتيكولاسيون ارتيفيسيال دو لا هونش يا دي سبيسياليست الحوايج كي
تحسوني ما نسلا بشويه خاطر لو كان ذي قيمه كني لا دولور يزمر هذه الحوز ما هذه الطس يعني ذا سوفري مبارن فاهم دونك لا باش مثل لا بروتيزاكي يخدمن صلا شيروجي يعني لوبيراسيون العمليه يعني عطانا كي نتوالي يعني يسعى راه كي دينا ان تريتمون كوراتيف ديريكت يعني ولا شو استخدمنا لا ريدوكاسيون دي كي يعني استخدام لا ريدوكاسيون سي نورمال بور كالمي يعني هكاك يستخدم لا ريدوكاسيون على حسب يمكن دينيغ لا غرافيتي ثاني تبضت باسكو لا ريدوكاسيون سي دي موفمون بيان سبيسياليزي يعني وهذيك خدم ديال لا فيزيوثيرابي زرا شو اللي موفمون راك خدمن ومام طون تعاونين خير الحوايج يعني دي فوا خدمنا يمكن ولا سما شغل لي تيكنيك دو مانيتيزم ذاكي باش هكاك تكشفوا لانفلاماسيون ني تكشفوا لا دولور ني ومام طون سنن يعني شو اللي موفمون راه خدم من بنادم ما تخص لو ليكيد ني تكناس باغ اكزومبل دي فوا دي ميديكامون هكاكي ناتورال باش حافظنا في اكركيسني يعني تكمل هذو حرزه سي اون بروتيكسيون كان ماشي سي ان تريتمون قناه لا لا غليكوزامين لا كوندرويتين كيس ما الحوايج كي تعاون لنا كركيس باش النوير هذه يروح يعني هذيك الملكه ومام طون لان صوره تتوالي لا بيبليسيتي يعني خاطر نكون شاك فوا نقارد الا قد لو سبيسياليست لي ريماتولوج هنا راه كيوصل لان بوكو دو سبيسياليست دي فوا ديال البزنس يعني تراث واحد راه هذيك خدم لا ميديسينا كي بوسميت كومبليمونتير ساعه نطاس الدواويه كاينين لا غليكوزامين لا كوندرويتين وكي الهواء هكا يعني باش هذا يعاوننا خير الحوايج الهان مي ماشي سلكثره باسكو وين يسنن ديال دومين دو لا ميديسين سبيسياليست ريماتولوج انت راه كيوصل ما واحد الدار ثقيل خاطر سمو السخله داري ما سوا الدواء كي يعاون تيك شريريني وهذا يعاوني غساني ودي فكاكي دي فكاكي بالك دي كان ديزيكيليبر يعني ان بروبليم ديال السينك تشيلو الزرزارات دونك شاك فوا الا قد بعض الوصايا الطبيب لان خير الحوايج لوميوباتي اللي هو كيسمى يعني لوميوباتي خير لو تريتمون كينيس الدواويض اللي يستعمل وكيسي دي كون تيرمال يعني بنادم لانه غادي هذيك هنا كيوز مرنا يعني دي فوا ديال الحق سميضه كي حوايجنا درس لي كوم كي تكنس اللحم وتعاونات باش الناس نكس لا دولور ني يعني الوجع ني قلنا ديال لي زارتيكولاسيون تيمشي طاحي اتصل الحوايج كي دي فان كراك نير امامي قلنا فاندان كرا راه حافظ سوا ديزون تكس لا دولور سي دي برودوي مانيتيك لو تريتمون كي ماغنيتوثيرابي يعني سو لو مانيتيزم سا ديبون لندي مطرحان من ولات ديال لا نورفيج لو تريتمون بار لو مانيتيزم ذا مطرحه كي وكاديك ساعه نوك دي دولور روماتيزمال هذه قيم ساعه تساوي سي دي كورون الكتريك ومام طون مطرحني تواخذ مسنحه هكاك دي رادياسيون يعني تافن شي طاحه كيما نسمي ماشي ديريكتومون ذاوي لانه كذا خدم ثوره ذاك ديال كندا انا دي فرنسا استعملين نتبعوا شي ني لا سونسي العلاقه مسقنات يتسموني ذا منك ني سلوسونتنا في لي جون وتيك شرارين داك كيس نسموني ذا نكون نستعمل الحجامه ثوره يعني لانه كذا فاني ما نسن باش تنقص حاشا لا دولور ماشي ان طريتمون سي بور ديميني لا دولور خدمنا كني الحجامه اذا منك تشوف هذاك شويه الراحه كني مي سي با زان طريتمون لانه كذاك استعملين يعني دي جالا كني لو فولتار تو سا دي زونتي انفلاماتوار ولا يستعمل دي كريم ناتورال ديك السنت يعني دي برودوي اونتي انفلاماتوار اثني مسح ذا غنسمى شغل اساسي كيس لا دولور ويقول لي لو طريتمون يقول لي البيت نسن الله دور لان وانا ذوي سوا ما انا يروح باغ اكزومبل دي بانك كي في فرار الصحراء ناكر الطمناطينا كي ديك شمر داخل الفيرا مشطوحه كي سوا من داغن باش هذه يعاوني الناس مي سما افريد حقاني لا الفو سويف لي كونساي دو ريماتولوج انت راه كيخدم لنا افريد مكان بعض لا مالادي غادي يعني دي كالمي مقار قرا حني الا غنتود كي موزاني دي قارن يعني دينين
ايموضان لاختروز يديني ما تروح الشتوى يرنو في اللي يعني عطا سواطنا كيني ويتساعد روك يعني شتوى وزمير غارو تزمير ادقي من كان كوسو مام لانو ديتو غارنا كيك شتوى مام طريقه جيني باسكو لان دي سيني سيمبتوماتيك باش مثل هلاكي يون الاعراض كذا يحس بنادم ما نيس اتسيلي نريدور يعني اتسيلي سبا شغل الصعوبه باش غادي يحرك لارتيكولاسيون دي فوا يمكن بدنا مرة تكرن الصباح اصلا تطفى واحد 30 دقائق باش غادي يغادي يطيح نورمال هكاك دونك ايماجيني الصمودي وكل نادي لي البلوكاج كثر فهمت سي بور سا يعني لو تريتمون ناتورال هذا هو يعني سما طبيعيا الامراض يلها دو طون زون طون دي بتي ماساج هكا افيك دي زويل ليسونسيال دومون لا روماتيرابي تعاون شي طاح باش تكسى سميتها كيما مطون الحركه كي اتسيليسيو اللي خدمنا ما كيدير كميه لا فيزيوثيرابي باش يوري شو اللي موفمون الا قد يخدم يعني سا ديبون دي تاع الخدمه الجهه بمقارضه من جهه بعرونه الجهه قشرارين الجهه طغروت داكي سا ديبون دي البروبليم هكذا يوري سما لي موفمون راه تخدم يعني لاختروزا كينها اسكي هلكيتا كي يعني وين مزين وين مشطوح كي العمر كلان الحالات عندها خاص مزيد العمر زمرضتها لك لاختروز على كل حال نولر الحاله ديالك جينيرالمون سي 35 سنه اللي داو ساون ومامطون يمكن الناس سيتي مالادي كرونيك كان داير سما لو كارتيلاج دوزيك وتفقر اليوم بروبليم كي اوس يعني عندنا يغسان تو سا زعما سيتي مالادي جينيتيك تا كيما توشاكي مي جينيرالمون مقرن سما سيتي مالادي مقارنه لانه قاعد قلنا شي 50 سنه يعني دا ساون مي نتولي تنوج غلطات يعني نوضان وذي بلنا 60 70 سنه اتظن ساعني وسنا يمكن كميني تولون الطاس باسكو لي زورمون شونجمون هرمونال سي 45 اللي دا ساون سما الحوايج كي سما تكملين على كل حال باسكو غادي يبدل الاورغانيزم داخل بوسميث دونك انت النصيحه ثم قرات نكون نقارد دائما ولا قرا بنادم هذه الجماليس هذه الحق لهلاك ما تحافظ في صحينك مثل اللي مشطوح يعني هذا بينا ساعه سيستم دو سونتي يعني ساعه لي ستاتيستيك يخدم لا بريفونسيون يكسعن يعني كراو قداش زدات مكان يحافظها في لا سوسيتي دي في دي بروغرام مكان يحفظ المدن تحفظنا في الصحه نسن خاصه لا نوريتور ان شاء الله ماذا بينا دنا دي سبيسياليست الماكله راه يحفظ بنادم مشوري فيتي شو تسيفيتي راه باسكو ميم ليكيليبر لا بالونس لا نوتريسيون تعاود الحوايج دي فوا زعما كان مديني مريض هنيونس الزيت وزموري مانيس مالي مشطوحه مكي ثمغارين تمور تدهن نترشاكي الزيت كي تعاون نغار كرا تكتافين يعني لي زيفي ميديكو باش مثل زيت دي كرون بروفيسيونيل نيورال الحاجه كتصوالد يعني ماشي الحاجه مخرجه ما هو الفضيمانيك من الحديث الرسول كاين كل الزيت والدهن به فانه من شجره المباركه ما الظهر ذاك اللي مالك الزيت نيت بيني طريق الشمسي الجلد يروحوا يلحوم يسمى داخل لي مسكلا سانتوسا مع الوقت هكذا في داخل سما الحفاظ في غسانيك في لي زارتيكولاسيون نكتوسا باش مثل لي بروبليم مقارنه سي المونك ديكزارسيس بنادم ما يخدم يعني الرياضه توسا ومام طون لو بوا وكيز مرنا هدن بنادم مسفك الله طروز فاسيلمون يعني زمرك كي العبد باش كنيو ويغلى كواطان رابيدمون داناج يعني تري با هذه تسكي لي فيتامين دو طون زاوتر يعني هذه تسفر ويزمر راك كي يلعب يعني كل شيء ناتورال بنادم باش لحق يا ديفيسيون ديفيسيونس يعني لي فيتامين ما خدم لي زاناليز اذا منت لي ديفيسيونس يعني يخص الامرني لا فيتامين دي نال ا الطبيب الا قاسي الطبيب باسكو لانه قد يسخلاط كان هذه تسمى زمرضه تروح زياده من تزور الاورغانيزم يعني كتزور يعني تزور سميت يمكن سقارن تسايدنك اللي راه كيدنا مثل ما الا دواني ثقل يعني يسخلاط راه واش توصلنا لي ميدسان داكي قارناك لو مانتيان دان بوان ايديال يعني ما راه تحضر ديما كتصعود الميزان هو المنتور الميزان كي دي لا ميديسين ساعه كرا لي فورمين كاين كشيني باغ اكزومبل في حساب تغز فينك
اثناء الميزانيه نيك الا قضيه لي ومن بعد كشي لا تخدم يعني اشو تزمر تفهم دي فوا تافض باغ اكزومبل يزمر ان بروبليم ميكانيك هذه سهل كاين جوني خدمنا السبور يزمر يوني يخدم السبور مم يطفى ايماني سكا سوا سميت يتحرك يعني البي فيتي لهلاكني دونك مثلا سورتو تافض وكي كزور مليح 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 وخدم على ليكزارسيس لا بريسيون ني لارتروز بوسميت الجونو يعني شغل زمر داس لي دو جونو زمر يعني يلعب ذا مشي نعم بيان سور زمر داس يوث الجهات سنه الجهات سا ديبون لا بالونس ملي كيقلحو بنادم شغل لا بريسيون خدمت سور لا غوش نا سور لا دروات نا خدمت ديسين مي المهم شو توصين تورا طبينا لو بوا يفو فير ليكزارسيس وتحافظ في لي زارتيكولاسيون تو حميد يعني وين خدم يدنا نقال لينا يد بلي تي لو نخطر خدم ترى طاس لي زيكزارسيس نكاسينا بلي خدمت الشغل خاصو خدم ترى السبور مع شو خدم طون باراليل يعني الشغل اسكو ديرنا كيت يعني ما كنا يخدم العبد لي زيفور طاس ماشي تفضل لو انا خدمت السبور خدمت سميت مي سورتو ملي كيدني لو بروبليم باقي لو شونجمون ديزورمون تو سا ابري 45 ans يعني سا ديبون بنادم ما كي قاع يجتمع عايشين سلسل ستريس ماشي سلسل ستريس شويه ستريس ودنيا مي توجوريتي بنادم ما يشعر الطبيب يعني راه تنصحن هذه لي سيت ميدسان دو فامي ديال الجوناج يعني من لا سويفي نكونوا ساعه الحوايج الا يعني ماذا بينا هذه لينا كان سويفي يعني كل ثوا شو 9 ميدسين نسالة سويفين تيلي الجهه دي ساعه كل ستاتستيك نسو الثقافه ياكي ما الا بروبليم ذم قراني فور لو سبيسياليست راه سويفين بور إليميني تصل المشاكل يعني ايوا ذاك كي تروحون يعني الصحراء رحنا الرمل كي قاد من دينا باش كاين سيتي الميثود سيتي الميثود كان يعني لي بال لاكوبانكتشر لوميوباتي لا ريفليكسولوجي وي سيدي طروطمون نديرو لاكساسيون باش تنقص كان اقراح ماشي سما كيداوي مباشره حكيتيني دكتور محمد شاف كذاك يعني النصائح ونغ يعني يمشي العبد ذي حذر يمانيز باش كيتصور كاي لا مرض لاختروز باسكو الدوره تصم الدنيا يعني قلت زين نتولي عطاس الدنيا تشوف لنا كاسي لاختروز ومكذا انت ذي حذر يعني مشي دنا كل سنه مكثاي لو سيستم اميونيتير الا قاد انت اذا يعني شو صار كاين وكذا يخدم ذي ثمناطن ديال هذا سميك تقلل مليح مليح الا لا القراين يعني الامراضيه مكاريه في الساير في سلح ذر الا دي موين ضاغن ماشي باش ترفض اليوم باش ترفض الحاجه 100 كيلو كاسين ديون روحها كيدعونا ناشوط لا يعني لا تاويل الا قضي لي تاويل برف هذاك ماشي دحس برك سيرتو خدمن كل يوم يعني دي ثمناطن ديال الرفد اثقل تلقى يوث دوزيام دي شوز لي بوا سميت السبور قال لي ريسك وكنخدم سما شغل ندير لي اتصل كونتاكت تو سا دائما الا قادي كوفري مانيس لي جونو نس لي شوفي تو سا باسكو لو كان يديرون دي زاكسيدون كيما قال الفاكتور ميكانيك يعني اسي ضرب بروبليم الكارتيلاج نعاشو وفي ميزور يعني هذه مش الكارتيلاج هذه هلك الهلاك ناد لو بوا ما يزمر بنادم يعني هذه حافظه فان بوي ديال باش تشير لابريسيون فيك شير سورتو الجهه ياكي ومام طون ليكزارسيس باسكو الحركه خاصه لا ناطاسيون خاطر لورغانيزم بنادم هذه يحركو كلي دونك وين يخدم السبور يتيفيتي الستريس ميم كيدنا يعني الالكول كي الدخان وكل الحوايج اللي دروك وكي تهدون كل شيء يعني سي ذي الحوايج اللي تاكل ماشي حاشيون لهلاك تصل هلاك بنادم ما ديفيتي الحاجه كاع من داغن طريزون بونطاديسون بنادم من سنه ريت لا بار جور سما بور ديتوكس هذه سوفاك البواسون سي الكورينس وكي من اجل الوقايه على الحفاظ يعني دارنا كيستيون يعني بارابور اسكو لاختروز ساعه العلاقه كذبطانات النظام يعني زمر لاختروز داسي اطان النظام نغنتث ضطان النظام تاع دي بروفوكين لاختروز سبايون راه الله طروز ما يلحق لا سيفيريتي هنا لحق حتى الكاي وعرنا ندا يزمر يخدم من اوبيراسيون تو سا سي نورمال في حساب لا جينيس راه في حساب ليكيليبر يعني فيزيولوجيك يسعى السكر ويسعى الهلاكاكي ويسعى سما شاك فوا يزمر هذه اللي الهلاك تزمر تكومبليكي باغ اكزومبل يسعى لارتروز
بلا السكر ماشي كيف وين يسعى لارتروز يسعى من طون السكر، وين يسعى لارتروز بلا لا طونسيون ماشي كيف فاهم، باسكو لا الكلى الدواوي يعني مثلا هذا السكر مثلا هذا طن لا طونسيون وزمير دار اساسا تخلط ذاك دويات ثم سي تو تا ميكانيزم سي بور سا يمدني الا الطبيب يسنن ثم لو سبيسياليست انت يقزر اللي حالينك ودي فوا يمكن الدنيا ذات تفض ثم شغل لما مالاد يسعطس بطن الهلاكات دونك دي فوا الا قاس دو تروا سبيسياليست يعني هذا مسفهم القيمه ديال الطفله هذا خدم من توريق تداوي ومدان يموضين باش هذه يلحو في الناس وقد يفكر راي الناس وقال راي الناس وهذا راي الناس باش هذه يلحو بنادم مي شوط لارتروز ماشي انت ثرى يفكر يعني الهلاك ويضنا زمر مثل حقدة الدرجه ثم قرات توشيني غسانيك دونك كتلحق لوبيراسيون ثم قرات لانه قد يهلكن سما تنتفض ستريسي يعني ويقبل راه سميت رومبلاسمون سميت لي جونون سبان جونون ارتيفيسيال لونشينس تو سا بيتيتر زعما فهمتي ديبرسيون يزمر يعني العبزات يديفدو لاختروزا سيفيق هذه ستوبي لاختروزا كي اي تسمى توراني هني ما تروح هذه الدرجه سنوات الحقض كما نتونين يعني باش يثر النظاره مدفكن دي طريتمون شغل يمكن كوندرويتين غلوكوزامين باش تكشرين يعني اكركس نور المشاكل وما مطمط الى السعاد البوا كاين خاص تنقص البوا باسكو زعما كيدور الا كتخدم تاكي يعني كيدوج هنا دفك النصائح العالي باش تكمل ضرر زدات باسكو يمكن دا سيتي مالادي كرونيك يعني تلحور الزات ماشي دونك تشيني حام كانت حافظة كانت حذرة في إيمانك يعطيك الصحة دكتور محمد يعني مثل هذه النغم يظن ذاك نصائح جيني وكذا شغل تفهم أفطان لاختروز أدوغ على غرون أيستما كيجيم بضد دار ثقانا باهي للنغ نوفا أنت زمرت الهلاك ذلوقايان سالم تعجبون أون دني ناس الخميس إن شاء الله هذه تدويلت النظام تاع أرثوفات صحيح.